حاجه؟ مش عارفه. طب معلش شويه بس يا حبيبي. ميرسي ليك. اختار لك؟ ايه مش هتدخل معانا ولا ايه؟ لا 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 استنى الدور الجاي. فين؟ شكلك اتزنقت انت كده، ده انت هتتقطع. بصرة. انت متضايق؟ لا مفيش. لا متضايق. وعلى فكرة بقى لما يكون في حاجة جواك لازم تقولها. بص انا احنا هنا في مصر لما حاجه بتضايقنا من جوه نخبيها عشان ما نجرحش اللي قدامنا. مش فاهمة. خلاص مفيش حاجه. لا في. وهتقولي انت متضايق من ايه؟ مفيش، عندي مشروع في العين السخنه ولسه الرسومات ما خلصتش فده موترني. هو ده اللي موترك؟ طيب سامح قولي انت بتحب شغلك؟ جدا. ليه؟ مش عارفة بحس برضو ان الناس هنا في مصر مش دايما بتعمل الحاجة اللي هي بتحبها. لا طبعا انا بعمل الحاجه اللي بحبها. وبما انك بقى بتعمل الحاجة اللي انت بتحبها انت حابب القعدة؟ لا مش ممكن، مش قادر بجد. ايه يا ابني في ايه؟ مالك يا ابني؟ ندى ندى بصي. ايه ده؟ ايه ده؟ لا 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 اوه ماي جاد، لا مش ممكن. ايه ده؟ انت بتهزر يا زياد؟ يا بنتي ده علم. وبعدين هاتي بقى. لا لا انا عايز اتفرج، استنى ده فظيع. يعني عجبك اهو. هو ايه ده اللي فظيع؟ ثانية واحدة يا سامح ثانية. ايه ده؟ ايه القرف ده؟ قاعده بتتفرجي ومبسوطه وتقولي فيه يا سامح؟ وبعدين بقى في عم المسن اللي قاعد معانا ده. ايه ده ايه ده في ايه اللي حصل؟ صراحة انا مش عارفة ايه اللي حصل بالظبط. بتتفرجوا على ايه؟ عمليه ثقافيه، حيوانات بتجيب ايه؟ ايه المشكله يعني؟ مفيش مشكله يعني، بس عايز تتفرج اتفرج لوحدك، انما ما تفرضش على غيرك القرف ده. احترم نفسك يا سامح. انا محترم غصب عنك. زياد سامح خلاص. لا مش خلاص، البيه لو كان بيحترمك ما كانش فرجك على القرف ده. انت بني ادم متخلف. وانت بني ادم قليل ادب. لا